السلام عليكم. حبيب قلبي ابو الشباب الورد. عندك خال؟ اي عندي، مو خل، شربة رنا ذوق. زين صابون رقي عندك؟ صابون رقي عندي، مو صابون رقي، شربة رنا ذوق. ممكن تطلع رنا من الموضوع وتبيع لي مثل اوادم؟ تأمرني. انت شو اسمك انت؟ ما تعرف اسمي؟ اي شو اسمك والله؟ يا قاعد ترابج كافوري، حقك ما تعرف الاموري. شو انت الدنيا زاهيت لك وماخذ الدنيا بحيط صدر، انت لابس عسكرية؟ لا ملابس وبكيفي وما البس. لك بابا دا يلمون بالشباب غصب ما عليك راح تلبس عسكرية. يا قاعد ترابج كافوري، لا تفكر تغصب اموري. لا تقول لي اني ولا تقول لي اموري وما اعرف شنو، ما يخلوك تقعد هنا، تلبس عسكرية تلبس عسكرية، وهاي المكسرات كلها ما تفيدك. الله وكيلك رجال فقير وما له علاقة بالمكسرات، عنده كسره وحده بالبنطلون وخربها الاوتجي. زين فهمني، انت ما تخاف على ابوك لا يشيله؟ عمي ابويا رجال اقرع، ضال بحسره القمله. وين هاي السوالف؟ بعدين هو رجال فقير يشتري تتن ويلف ويكتب عليها سومر. مرة قلت له يابا انت كاتب تكتب كنت، قال لي لا ابني ما اقدر اغير صدري، رجال فقير. زين انا درت شغله، انت ليش هيك واثق انه ما راح يخلوك تلبس؟ في غير واحد لاهلي. انت واحد لاهلك؟ ايه. يعني ما عندك اخوه؟ وداعة محمد وناجي وعباس ما عندي. من هو محمد وناجي وعباس؟ اخواني. دول اخوتك؟ اي بس مو له. يعني اخوتك من امك بس؟ لا. زين اخوتك من ابوك؟ لا. بعد شنو؟ فهمني ما راح تخبلني. يا قاعد ترابج كافوري، لا تغثي خبلك اموري. انت فهمني، ابوك شنو قصته وامك شنو قصتها؟ مو اني امي مو امي. ها. مرت ابويا. زين. وابويا مو ابويا، رجل امي. انت شلون جيت لعد؟ انا جيت بزودي حبيبي ابو الشباب، بزودي جيت للدنيا اني. يعني ابوك عايش؟ ميت. وامك؟ امي من الصغر تنقل حطب للنار ويفور جدرها وما ادري شو تركب. الله يا قاطع، لك بابا دا ما تروح يسجلوك هارب. حبيبي انا دا البس عسكرية فاكو احتمال من الاثنين، لو ارجع سالم لو اموت، واني دا اموت اتخبل، الدنيا حرقت هستر ما اعرف اتصرف بعد. زين واذا رجعت سالم شلون؟ اذا ارجع سالم بالمنطقة، انا وين لافي بالمنطقة؟ انا من اطب للبيت ابوي يسوي لي طريق، وامي تلبس ربطه من عندي، وخواتي يروح على الجوارين. بابا ذول اذا يجوك هسه يمسحون بيك القاع، يفرشوك هيك فرش بالقاع. يا قاع ترابج كافوري، زولي انا لو اموري. بعدين احنا 9 شباب بالمنطقة، 5 انعدموا، 3 لبسوا عسكرية وبقيت بس اني، يعني انا اذا التحق منه راح يحلف بشباب المنطقة. هذول الناس مفكرين بطريقة، انت وكل شباب المنطقة وكل شباب العراق بخدمتهم وبخدمه الحرب. اقول لك ابو الشباب، هو ايش قد عمر الواحد ويروح يلبس عسكرية؟ 18. اي اني ايش قد عمري؟ ايش قد عمرك انت؟ 20. اي يعني لازم تروح تلبس عسكرية. يعني ال3 سنوات اللي ضيعتها ويا حبيبتي سندس تحسبها علي، مو حتى الله ما يوفقك والله العظيم. سندس منو؟ يا قاعد ترابش كافوري، سندس ضيعت عمر اموري.